في لحظة معينة بعد العلاقة النرجسية بيحصل لك حاجة أسوأ من الأذى النرجسي نفسه، وهي فقدان الذات. أنت ما بقيتش عارف نفسك ومش عارف بتحب إيه فعلا ولا إيه اللي بقى يريحك، ولا حتى إذا كانت أفكارك أصلا أفكارك، ورؤيتك لنفسك حقيقية ولا النرجسي شوهها. ودي أصعب من اللحظات اللي ممكن يعدي بها أي إنسان لما يكتشف إنه كان بيضيع من نفسه بالتدريج وهو مش واخد باله. النرجسي بيسرق إحساسك بنفسك ومع الوقت بتنسى أنت مين، يخليك تعيش طول اليوم في حالة مراقبة، تحسب كلامك وردود فعلك ونبرة صوتك وحتى تعبيرات وشك، مش عشان أنت عايز كده، لكن عشان تتجنب مشكلة أو تمنع غضب أو تحافظ على أمان وهمي، لحد ما في يوم تكتشف إنك بقيت شخص تاني، شخص متعود يخاف أكتر ما هو متعود يعيش. أهلا بيكم. النهارده مش هنتكلم عن النرجسي بشكل مباشر، هنتكلم عن الشخص الحقيقي بداخلك اللي اضطر يختفي عشان ينجو من النرجسي، وعن ازاي ترجع نفسك تاني كشخص اقوى وواعي لنفسه كفايه وعارف نفسه لاول مره من سنين. لازم تعرف ايه هو اصلا التعافي. التعافي سلسله من الخطوات والاستمراريه ومحاوله فهم واسترجاع نفسك، واول خطوه في التعافي هي اعاده الادراك بشكل صحيح. الإدراك هو إنك تفسر إزاي بقيت بتشوف نفسك وبتشوف العالم حواليك من الأساس. العلاقة النرجسية أفقدتك قدرتك على الإدراك لأنك طول الوقت كنت بتبص على نفسك من خلال عين شخص تاني، عين بتعيد تفسير كل حاجة. لو زعل أنت المشكلة، لو سكت فده عشان بيرفضك، لو اتضايق أنت السبب، لو اتغير أنت اللي غلطان. ومع الوقت تبدأ تشك في إحساسك وأفكارك وإدراكك وتشوف الحياة من خلال رد فعله. تزعل وبعدين تسأل نفسك يمكن أنا ببالغ، تتوجع وبعدين تسأل نفسك يمكن أنا السبب، أنا اللي وصلته يعمل كده. ده مش مجرد شك في نفسك، انت كده فقدت صوتك الداخلي تماما. لكن البداية في التعافي مش انك تصدق نفسك فجأة، البداية هي لحظة وعي في كل مرة تختبر إحساس جديد. هل ده إحساسي الحقيقي ولا صدى تجربة قديمة مع النرجسي؟ لحظة السؤال ده بتفصل بين شخصيتين، أنت كما أنت فعلا ولا أنت كما تم تشكيلك من خلال النرجسي. الإدراك بيرجع كل حاجة واضحة بدون أي تشويش، لأن طريقة رؤيتك بدأت ترجع حقيقية ومن خلال نظرتك أنت مش من تأثيره، وأول مرة ترجع تشوف نفسك برؤية غير رؤيته. تاني خطوة هي تفكيك الصوت الداخلي. في مرحلة معينة من التعافي بتكتشف حاجة مش مريحة، إن رغم انفصالك عن الشخص النرجسي إلا إن أثره ما راحش بنفس السرعة اللي أنت متخيلها، هو بس غير موقعه من وجوده في حياتك إلى سيطرته على طريقة تفكيرك. فتبدأ تلاحظ إن في صوت بيشتغل لوحده، يظهر قبل أي قرار بسيط ويبدأ يكرر نفس الجمل بنفس النبرة القديمة ويقول لك أنت مش كفاية، أنت هتغلط، أنت مش هتنجح، أنت ما تستحقش. المخ هنا ما بيعتبرش الصوت غريب، لأنه اتكرر لدرجة أنه اتحول من تجربة إلى حقيقة داخلية. وده أخطر نقطة في القصة كلها، إن التلاعب لما بيتكرر ما بيبقاش محتاج مصدر خارجي، بيبقى صوت داخلي. وهنا المفارقة المؤلمة، إنك مش بس بقيت تسمعه، لكن بدأت تصدقه، تتعامل معاه كأنه أنت. وفي اللحظة دي المعركة ما بتبقاش مع الصوت نفسه، المعركة بتبقى مع سؤال أعمق: هل ده أنا ولا ده أثر التجربة النرجسية؟ الحل مش مقاومة الصوت ده، لأن كل مقاومة مباشرة بتغذيه أكتر. الحل إنك تفصل ذاتك عن الصوت. كل مرة يظهر الصوت ده غير تصنيفه فورا، قول لنفسك ده مش الحقيقة، ده صوت النرجسي. الجملة بسيطة لكن تأثيرها على مستوى الدماغ كبير جدا، لأن المخ ما بيفرقش بين الحقيقة والتصنيف اللي أنت بتصنعه. هو بيصدق الصوت اللي بتعرضه عليه، لو اعتبرته حقيقة بيقوى، لو اعتبرته ذاكرة بيضعف تدريجيا، وبيبدأ يتحول من صوت حكم نهائي إلى مجرد أثر قديم. وهنا بيحصل التحول الحقيقي، مش لأنه الصوت اختفى، لكن لأنه فقد سلطته عليك. والأول مرة بتبدأ تدرك مش كل اللي بداخلك ده حقيقتك، بل هو أثر النرجسي. والخطوة الثالثة هي إعادة الاتصال بالجسد. جسمك ما كانش عدوك وما كانش بيبالغ، جسمك كان جهاز إنذار من البداية.
في الوقت اللي كان العقل بيبرر وكنت بتشك في مشاعرك والمواقف كانت بتتلون حسب الضغط، جسمك كان بيديك انذارات كتير ويقول لك بيها انه مش مرتاح. بس المشكلة انك ما كنتش بتسمع الجملة دي كحقيقة، كنت بتسمعها كمبالغة او حساسية زيادة. وخلي بالك، التوتر المستمر والأرق والإرهاق اللي ملوش تفسير دي ما كانتش أعراض متفرقة، دي كانت لغة جهازك العصبي وهو بيحاول يقول إن في خطر جسمك حاسس بيه. وهنا بيحصل أخطر نوع من التعود، إنك تبدأ تعتبر إشارات جسدك طبيعية. الألم والتوتر والضغط يكونوا حاجات عادية وتتأقلم عليها. ومن التعافي إنك ترجع تترجم لغة جسدك صح من جديد، مش كجسم بيشتكي لكن كإنذار بيحاول يواجهك. كل مرة جسمك يقول لأ، اعتبرها إشارة خطر. كل مرة جسمك يهدى، ما تعتبرهاش صدفة، اعتبرها معلومة. انت بتعيد بناء علاقة ثقة بينك وبين جسدك. والأول مرة من وقت طويل، بدل ما تعيش ضد إشاراتك هتبدأ تعيش معاها. وهنا بالذات بيحصل التحول وبتشوف الفرق في إشارات جسدك وتأثيرها عليك. ورابع خطوة في التعافي هي استرجاع حق الاختيار. في مرحلة ما بعد العلاقة النرجسية بيظهر صوت بيقول لك أنا مش عارف أختار. اختيارات يومية عادية جدا لكنها بتشكل ضغط كبير عليك. الاختيار نفسه ما بقاش قرار، بقى ضغط. وده مش قلة معرفة بالنفس، ده تآكل تدريجي لذاتك الحقيقية. لأن مع السيطرة الطويلة للنرجسي العقل بيدور على النجاة مش على الاختيار، لأنه بيبحث عن الأمان، واللي بالنسبة له في وجود النرجسي كان أهم من إنك تختار أي حاجة. فتبدأ الرغبة نفسها تختفي. طيب نعمل إيه؟ تبدأ تاخد قرارات صغيرة، أكل بتحبه، ترفض بدون ما تبرر. اختار إنك تختار شيء مريح بالنسبة لك، أو تقضي وقت لوحدك بدون ما تحس بالذنب. وكل مرة بتختار نفسك أنت بتبعت رسالة للجهاز العصبي: أنا لسه قادر أختار. ومع التكرار هتبدأ تختار اللي أنت فعلا عايزه، من غير خوف، من غير شرح، ومن غير تبرير أو إحساس بالذنب. لو حاسس إنك تايه ومش قادر تبدأ في التعافي، فده مش انهيار ومش علامة إنك ضعت. انت بتعيد فهمك لنفسك ومعرفتك بيها من الأساس. انت خارج من علاقتك بالنرجسي بصوتين مختلفين: نظام قديم اتبنى على النجاة، خوف، تكيف، مراقبة، ومحاولة تقليل الألم بأي شكل. ونظام جديد لسه بيتكون: وعي، اختيار، ومحاولة رجوع تدريجي لنفسك. وهي دي حقيقتك. الإحساس إنك تايه ده مش معناه إنك هتفضل كده، ده طبيعي لأن عقلك اتعود على منطقة الراحة واختيار النجاة. ودلوقتي لسه بيتعلم إن الأمان ممكن يتبني بشكل مختلف. مع الوقت من غير ما تحس هتلاحظ حاجات زي صوتك الداخلي هيكون واضح وعارف أنت عايز إيه، وردود أفعالك هتبقى نابعة من رغبتك مش من محاولة إرضاء حد، وإحساسك هيبقى أقرب ليك من أي تفسير خارجي، لحد ما توصل لنقطة مختلفة تماما بدون صراع ولا ضغط، وفيها وضوح إنك بتسمع نفسك أخيرا وبتسمع رغباتك الحقيقية. لأنك بطلت تسمع نفسك من خلال صوت النرجسي وأساليبه في السيطرة والتلاعب. أنت كده بتحقق أول خطوة في التعافي، وهي الوعي. شكرا التعليقات.